السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إخواني وأخواتي. في هذا الفيديو غادي نحاول نقربكم من خلال مجموعة نتاع التسجيلات الصوتية وكذلك بعض الصور للحالة المزرية اللي تعانيها الجالية المغاربية بميناء جينوفا بإيطاليا، بشمال إيطاليا، بغض النظر على البواخر اللي تم الحذف ديالها. بالنسبة للناس اللي عالقين في المغرب ولا كان خاصهم يوصلوا في ست، السلطات الفرنسية علقت الرحلات من ميناء ست، لأن فعلا وقعت الفوضى، ولأن فعلا مجموعة نتاع الإخوان ديال مغاربة الخارج يعني خداو تذكرة نتاع الباخرة بدون أنهم يتوفروا على الشروط اللي كتطلبها السلطات المغربية فيما يتعلق بالتحاليل، سواء سيرولوجيكو سواء بالنسبة لكوفيد 19. إذن غادي نبداو باش مجموعة ديال الإخوان والأخوات كيتسائلوا تيقول لك واش يمكن يتشدوا الحدود، واش يمكن لقاو صعوبة أننا نرجع. الإخوان باش نكونوا صراحة، هذا فقط ماشي فتح الحدود، وإنما عملية استثنائية باش الناس اللي عالقين في المغرب أو اللي عالقين في الخارج يقدروا يرجعوا للبيوت ديالهم، وكذلك اللي عنده شي سبب يعني مضطر على شي حاجة اللي كتعلق بحياة أو بموت، ماشي فقط المصلحة، مضطر باش يمشي، وماشي يعني هذا الوقت باش الناس تمشي تعيد في المغرب أو تقضي العطل ديالها في المغرب. علاش غادي نعطيها لكم بالارقام الحاله الوبائيه اللي كيعرفها العالم. فاحنا مثلا هنا في ايطاليا والكثير اللي في فرنسا ان كيظنوا بان هاد الجائحه يعني اننا انتصرنا عليها وتخطيناها وما بقيناش يعني بحال اللي دازت وصافي انتصرنا. لا، المعطيات اللي كاينه على الصعيد العالمي وكذلك الدراسات نتاع علماء الوباء يقولون بأن هناك موجة قادمة هي أخطر بكثير وأقوى بكثير من داكشي اللي شفنا من شهر فبراير إلى حد الآن. إذا نوقفوا على الأرقام اللي كيقدمها العالم، وصلنا في حول العالم هذا الوباء انتشار ديالو مستمر ومستمر بواحد الطريقة يعني سريعة جدا، لدرجة أنه وصلنا ل 14 مليون و 240 ألف حالة عدوى عبر العالم. عدد الوفيات، وانتبهوا الأرقام لأن هي ماشي مجرد رقم، وإنما كل رقم يعبر على شخص فقد الحياة ديالو بسبب الكوفيد 19، 592,022، يعني تقريبا 600,000، يعني فوق النص ديال المليون ديال الناس عبر العالم. هادو اللي مصرح بهم يعني بطريقة رسمية. خاصكم تعرفوا أن بلدان كبحال البرازيل، كبحال الهند، كبحال باكستان، يعني مجموعة من البلدان والدول الإفريقية مثلا اللي ما عندهمش الإمكانيات باش يوصلوا لكل المرضى. خاصكم تعرفوا بأن هذه الأرقام هي فقط أرقام تقديرية، وفين وصلت السلطات وفين كان يمكن لها تحسب. فخرج الرئيس نتاع إيران وتيقول فقط في إيران الدولة ديالو عدد الحالات أزيد من 14 مليون فقط في إيران. إذن واللي تيتكلم على وفيات ماشي كيتكلم على الحالات، و25 مليون إيراني كيقول لك تلاقى مع العدوى. هذا آخر تصريح من الرئيس نتاع إيران، ما عرفتش واش هو تصريح سياسي أكثر من أنه تصريح يعني حقيقي. المهم أن هذه العدوى غادية وكترتفع. الدليل على أن هذه الجائحة يعني ما انتصرناش عليها هو الأرقام اللي كتسجل واللي مخيفة بالنسبة لأوروبا، واللي كتعرفوا أن أوروبا يعني هي الأولى اللي انتصرت من بعد الصين على هذا الوباء. فإسبانيا سجلت اليوم في 24 ساعة الأخيرة رقم قياسي جديد لم تشهده منذ 8 ماي الماضي.
628 حالة جديدة في 24 ساعة، وخاصة في جوج نتاع الجهات اللي هي كاتالونيا وأراغونا، لدرجة أن 8 ديال البلديات عادت للحجر الصحي. إذا الأمر راه ما فيش اللعب، في حين صرح وزير الخارجية وكذلك وزير الصحة الفرنسي على أنهم تيدرسوا احتمال إغلاق الحدود ما بين فرنسا وإسبانيا، لأن الأمر ماشي سهل. رومانيا اللي بقات شي شوية، رومانيا بوحديتها كتضرب رقم قياسي في هاد 24 ساعة وكتسجل 889 حالة يعني عدوى. إذا هاد الناس هادو اللي قرابين لينا واللي عندنا معاهم الحدود، لأن ماشي بعادين علينا. وحتى إيطاليا راه ما كتلعبش، إيطاليا سجلت 249 حالة جديدة و14 حالة وفاة و323 حالة شفاء. اللومباردية اللي هي يعني بؤرة الوباء مني تبدات، اللومباردية تعود لأرقام في ارتفاع 88 حالة جديدة و10 ديال حالات نتاع الوفاة. إذا بلا ما نتكلموا على الولايات المتحدة الأمريكية اللي تعدات 3,683,000، واللي تعدات كذلك فيها يعني الوفيات 140,000 شخص اللي توفى في أغنى وأكبر وأقوى دولة في العالم. البرازيل ب2,947,798 شحال 79,000 حالة وفاة. 79 هذه ديال البرازيل اللي دولة فقيرة واللي كتعرفوا الرؤساء ديالها كيف هما، لدرجة أن ترامب فقط في الأسبوع الماضي عاد لبس الكمامة وعاد بدا كيبان يعني قدام الناس بلي ماسكيرينا. وكذلك الرئيس نتاع البرازيل اللي الناس كتقول له ديال الحجر الصحي وفرض الكمامات والتباعد الاجتماعي، وهو تيعرض على الصحاب ديالو باش يعمل لي غريلياتا تيخلصها دابا ب80,000 نتاع الوفيات و2,940,000 ديال حالات العدوى. الهند تعدات 1,000,000 وروسيا 765,000 والبيرو 345,000. إفريقيا الجنوبية 337,000. يعني الأرقام راه مخيفة. المكسيك شنو عند المكسيك اللي عندها 331,000 حالة، وبريطانيا انجلترا 329,000 حالة، وفقط في بريطانيا اللي هي دولة عظمى وكبيرة ماتوا فيها 45,376. حتى ألمانيا كترتفع فيها، يعني الدليل على أن هذه الموجة راها جاية وأننا ما انتصرناش على هذا الوباء كورونا. حتى ألمانيا سجلت في 24 ساعة الأخيرة 529 حالة، يعني شيء كبير جدا. الولايات المتحدة الأمريكية يعني هذه تضرب بالغليظ كيف ما قلنا، دارت عدد الوفيات 140,000 و3,683,000 حالة ديال العدوى. في أمريكا ظهرت واحد الظاهرة يعني جديدة، وهي أن الأطفال الرضع اللي أقل من 12 شهر يعني مازال ما عندهم السنة 85 رضيع لقاو يعني في التحليل ديال الكوفيد لقاو إيجابي، يعني يحملوا العدوى. إذن هاد الأرقام هادي كنتمنى، يعني هاد الأرقام هكا مخيفة، كنتمنى أنها تخليكم تفكروا قبل ما أنكم تقدموا على شيء يعني شيء عمل اللي يمكن لكم تندموا عليه. فانتم شفتوا بأن الناس بقات عالقة أكثر من 6 شهور، شفتوا أن الناس جات برزقها وجات غير توريست لأوروبا، وفي التالي بقاو كينعسوا يعني في المساجد وبداو يعني الناس كيجمعوا اليوم. شفتوا الناس اللي مشات برزقها وطوموبيلاتها ولقاو راسهم يعني في مواقف حرجة في المغرب، والناس اللي كانوا مرض وتسالى لهم الدواء وتوفى، والناس اللي مشاو عيالات حاملين وولدوا تما وفعطمة ان الوليد ولا البنيته كان يعني خلق يعني في البلاد ديال استقبال ويحظى اما بالجنسيه او انه على الاقل بالعنايه اللازمه، صدق يعني خلق تما وباش يجيبوا خاصه مالها ومالوها الالتحاق العائلي والوراق.
اذا النصيحه ديالي ماشي وقت يعني لي فاكونس، ماشي وقت العيد مع الحباب ومع الصحاب. الحمد لله اننا جينا في واحد يعني في واحد المرحله تاريخيه اللي هناك وسائل التواصل يعني بالصوت وبالصوره كيمكن لك تشوف الانسان اللي كتبغيه واللي كتفتقدو وتدوي معاه بحال اللي جالس حداك. فما كاين حتى شي مشكل، صبرتوا واحد شويه، زيدوا يعني شويه ديال الصبر حتى تعدى بخير وانتصروا فعلا على هذا الوباء ولقاو له شي حل. اذا غادي نخليكم اول حاجه هناك تسجيل صوتي جد مفيد اللي كيفصل في المساله ديال التحليل ديال سيرولوجيكو وديال الكوفيد، لان بعض الناس كيقول لك لا ما طالبينش تحليل ديال الكوفيد راه طالبين التحليل ديال الكوفيد. الناس اللي كتمشي للمطار مثلا غير التحليل ديال السيرولوجيكو ما كديش مع التحليل ديال الكوفيد، كتقول لك تما راه دياولنا غيديروا عين ميكا ولا شي حاجه. اخر طياره اللي مشات من مالبينسا من ميلانو كانت فيها 90 بلاصه 15 ديال الناس اللي خلاوهم في الارض لانهم ما كانش عندهم التحاليل كامله، اللي عنده جهه واللي ما عندوش جهه. فهاد المسائل راه ما كاينش فيها المناقشه. بالنسبه للناس اللي مشاو في الباطو من بعد انهم شلوا الحركه في مدينه جينوفا اكثر من 8 ديال السوايع، ما بقاش تدخل ولا تخرج من جينوفا ولا تحرك، يعني تشلت الحركه باكثر من 500 سياره يعني مغاربيه. جاء مسؤولين من القنصليه وجابوا واحد الشاحنه فين كيعملوا التحاليل، واللي طلعت في الباخره كيف ما كتشوفوا من خلال الصور. ولكن يعني شويه تعاملوا مع الناس وطلعوا الناس موالين التحليل سيرولوجيكو بشرط انهم غيعملوا التحاليل يعني في الباطو. واش غادي يبقاو يعني يتساهلوا مع عباد الله؟ هادشي راه ما كاينش، لان كيف ما كتشوفوا فرنسا كيف ما كتشوفوا ايطاليا من طبيعه الحال كل دوله تتعمل شنو فيه المصلحه ديالها. ففرنسا شلوا الحركه يعني في لوطوروت، شلوا الحركه يعني في ديك المدينه لان ست مدينه صغيره جدا، فعلقات الرحلات. كنتمنوا ان ايطاليا ما ديرش نفس الشأن بالنسبه لفرنسا. ولكن الحاجه اللي انا كنطلب من الاخوان واللي خصو لازم يمشي لازم يمشي انه يمشي بالتحاليل ديالو بالتذاكير ديالو باش يوصل ويركب وما يسببش في عرقله بالنسبه للمواطنين ايطاليين ما عندهم حتى شي ذنب في هذا الامر، ما عندهم حتى شي ذنب في هذا الامر. اذا من خلال التسجيل الصوتي غادي تعرفوا شنو هما التحاليل اللي طالبين بالتوضيح، وكذلك غادي تشوفوا الحاله بالنسبه لجينوفا. كنحييكم كنسلم عليكم، نتلاقاو قريبا ان شاء الله. راه كما قلت لك الاخ الشرقه، ما الاخ معكم الاخ رشيد، ما كاين حتى شي مشكل، حنا اي خبر راه نبلغوه. راه جا وقيله على ما خبرني واحد الاخ كاين لداخل، راه جا وقيله جا نائب القنصل وقال لهم راه الحل غيكون كلشي غايب ماشي كلشي غيمشي، قال لهم على الاقل اللي داير تحليله وحده دابا هاد الهضره اعتبروها ما كايناش، اعتبروها خبر. واحد الاخ كاين لداخل قال لي راه جا نائب القنصل ولا شي واحد من الوزاره، راه قال لي حيت انا بقيت حاصل برا، دخلت طوموبيلتي وبقيت حاصل برا، حيت انا درتهم بجوج. بالنسبه للاخوه اللي باغيين يديروا الطامبوني يمشي يسول على الطامبوني، ما يسولش على البيشير، ما يقول لهم كاع يجبد حسب البيشير. الا بغى يدير الطامبوني يقول لهم بغيت ندير الطامبوني، وراه مزيان ليه حتى هو الا دارو غيعرف راسو اشناهو اش كاين، مزيان ليه غيستافد. ومساله اخرى، كاين جوج تحليلات اللي طالبوا من المغرب. التحليله الاولى هي ديال لونتيكور اللي كتسمى سيريولوجيكو. هذيك اش كتعطيهم بانك انت زفيلوبيتي لي زونتيكور دورانتي هاد العام، يعني الا كنتي دوزتي الكوفيد كتكون انت طورتي المضادات الاجسام، وهذا كيكون ديال تحليل ديال الدم، كيشوفوا الدم ديالك واش طور مضادات الاجسام، وهو كيتسمى سيريولوجيكو. التحليل الثاني اللي هو البي سي ار اللي طالب المغرب هو المسحه،
كيخشيو لك بحال ديال القطن ديال كوطون جيل، هذيك اللي ديال الودنين، بحال ديال الودنين كتكون طويله، كيخشيوها لك في القراج لداخل وكيطلعوها لك مع النيف مع مناخرك حتى للفوق تقريبا. هي صعيبه شويه. هذاك هو الطامبوني اللي باغي المغرب. هذيك هي اللي كتعطي اكزاكت واش لا دي ان ديال الكوفيد ديال الكورونا فيروس عندك في الدفال ديالك او في النخامه ديالك، حيت كيقلبوا هذيك كتقلب على دي ان اي ديال الكوفيد. هذا هو اللي كاين. والهضره اللي قلت لكم ديال نائب الوزير راه ماشي موثوقه، باقي ما متاكدينش، حتى قال لي واحد الاخ حاصل داخل وما عرفش واش فعلا كاينه هذه الهضره ولا لا. المهم قال لهم اللي ما عنده حتى شي تحليل راه ما غيطلعش، اللي عنده تحليل واحد غيطلع، ولكن هذه الهضره باقا ما موثوقاش، وراه لا كانت شي حاجه نخبروكم بالجديد. اما مساله الترانزيتور اخو انا ما غادي حتى شي سلعه، حيت هذه ماشي وقت السلعه. وانا كنصح الاخوان اي اخ بغى يدير فواياج ديالو انا كنصحو يتريد شويه تيشوف الامور باش غدور. هذا هو اللي كاين. النصيحه اللي قدم الاخ سمير الاولى راه هي اللي جاريه دابا. راه الاخوه ماشي وقت ديال السلعه، نصيحه لله. تشوفوا الامور كيغدوا. والله الا خلينا الفواياج مجموع، ولكن نطلبوا الله عز وجل يعوضنا خير. حنا دابا بغينا نشوف عن تتفوت هذه الازمه ويكون خير. الانسان يصبر هذه الازمه، يخدم شويه في الطاليان تيحل الله. السلام عليكم. السلام عليكم، معكم الاخ رشيد من عين المكان من جنوب. الاخوه دابا التحليله راه كيقلبوا البي سي ار اللي هو الطامبوني، ماشي البي سي ار اللي هي بروتيينا تشي رياتيفا. كاينه بروتيينا تشي رياتيفا وكاين البي سي ار ديال كوفيد 19. المغرب طالب بي سي ار ديال كوفيد 19 اللي هو الطامبوني. يعني شي اخ لا بغى يمشي يسول في شي لابوراتوار ما يقولش ليه بي سي ار، يقول له ودي بغيت ندير طامبوني. هذه من ناحيه ثانيه راه كاين ملي كتبغي تدخل في هذاك الباب اللي كيكونوا فيه السيكوريتي كيقلبوا لك الاوراق، خاص يكونوا ما عندك بجوج ويكونوا قل من 48 ساعه، ماشي من التيراج، قل من 48 ساعه من البدايه، من النهار اللي درتيهم. هذه اول حاجه. وكتدخل كتحط الطوموبيله وكتطلع دير تشيكينغ. ملي كتطلع دير التشيكينغ حتى هذوك الدريات اللي في التشيكينغ كيعاودوا يكونطريو لك قبل ما يديروا التشيكينغ، يعطيوه لواحد واش طبيب واش سميتو كيكونطروليهم باش كيديروا لك التشيكينغ. يعني جوج كونطرول اللي كاين الكونترول ديال السيكوريتي اللي في الباب اللي في الكرياج، وملي كتدخل كتطلع الفوق باش دير التشيكينغ ثاني كيتقلبوا 48 ساعه ماشي من التيراج، من النهار اللي درتيهم. ايوا صافي. ملي شافوا اغلبيه الناس راه بلوكاو القضيه، ما نزلوا ما طلعوا. انا راه خرجت على الكوب راه حبسوني انا مع الناس، اما انا راه دخلت لداخل الحمد لله، حيت انا دايرهم بجوج. يعني انا ننصح الاخوه لا بقات الامر بحال هكا، الاخوه ما يتسرعوش في البيي حتى يلقاو فين غيديروا هاد الطامبوني وهاد السيريولوجيك. يلا الاخوه السلام عليكم. عجبك الفيديو؟ سندنا بالاعجاب والاشتراك بالقناه والضغط على الجرس ليصلك كل جديد.